إضاءات على كلمات من شعر المؤسس. قال الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني رحمه الله: إذا اسملن بيض الصبايا تطرى يزداد حسنه مع تكامل معانيه. اسملن في اللغة لها عدة معان، منها وثوب سمل بال مهترئ، والجمع أسمال، وأيضا سملت الدلو لم تخرج إلا الماء القليل. وقد وردت هذه الكلمة في الشعر القديم في قول عمرو بن أحمر الباهلي: الزاجر العيس في الإمليس أعينها مثل الوقائع في أنصافها السمل.